يا راش شو صاير؟ أختي شو صاير لك أخي؟ أختي ما في شي بيخوف. يوراج ليش هيك إيدك؟ أختي جيبي معقم وقطن. خليني لا خلص تركيا. بس يا راج ما لازم تضل هيك. ايه بس جرح خفيف، بكره يومين وبيطيب. بس الجرح اللي ساويتيه لما خنتي ثقتي فيكي انا ما رح اشفى منه ابدا، رح يضل هالجرح محفور بقلبي ولاخر العمر. يوراج خير؟ شو صاير معك؟ مو شايف كيف عم تنزف؟ من شو صاير هيك؟ كاجري يا ربي جرحك كاجري. كبير. خلص ما في شي بخوف. لحظة يوراج بدي امسح لك الدم.